والله العظيم والله العظيم ولد الديره اللي بالدوله واقفين ضدنا، ولا لو ما هم الانجازات اللي حققناها نحقق ضعف. بس نودي كتاب للمحافظه يبي شغال هو خير، نقول له نافسني بشرف. انا اجيب اليوم، انا اجيب درجه اروح اجيب درجتين، اجيب محطه اجيب محطتين، مو تجي تحط المحطتين اللي جبتها لهني. رغم هذول ورغم الجهد اللي ورغم التحديات، الفضل لله قدرنا نحقق هاي الانجازات، واللي راح يتحقق هسه وراح تبلش المشاريع الاخرى، الحماميات، الملاحمه، جرف الملح، شاطئ التاجي، البشاوي، الطرابله، قريه نديم، شارع عرشه، اطراف الطارميه، مركز قضاء الطارميه، 4 مشاريع داخلها، رغم انه مشروع المجاري متفق